مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم رح نرجيكم هذا العصفور، وهذا العصفور بيزمر، اسمعوا هلا. وفينا كمان نضيف له إضافة ثانية أحلى وأحلى. بصير بيطلع صوت العصفور. وهذا كتير الصوت حلو هيك، انه تفيقوا هالكل، يعني صوت يعني هيك بيروق الواحد. وكمان وبس، يلا باي.